اريد تقعد وتسمعني عدل. شاشة واحدة لو شاشتين؟ عادة الأجهزة المطوية تكون ضاربة مندي مدبدبة شوية، بس هالجهاز رايح كلش على الترابي. من نحافته تتقارن ويا جهاز عادي ب 8.8 ملم و4.1 إذا انفتح، غير ال Type-C المنظر على قولتهن من حلق للحلق. واخيرا معضلة البطارية انحلت، 5820 ملي امبير silicon carbon، وهسه قادرة 100% تكمل وياك يوم كامل بالاستخدام المطول للجهاز. شحنك هنا حيكون سريع، 66 واط سلكي و50 واط لاسلكي. الشاشة المطوية حتكون هنا LTPO AMOLED، والخارجية هم LTPO بس OLED. طبعا حكي اثنيناتن DCI-P3 مالت 100%. كل تفصيله لون، محتوى، فيلم راح تتونس عليه. شاشة Crystal Shield مانع الخدوش نفس اللي شفناها بال event، 5000 nits، 120 هرتز، غير السبيكرات اللي كلش كلش مسويه فرق بالتجربة. واخيرا يعني Snapdragon 8 Elite، Clash Royale، شاشة كبيرة. خلص اسف. كاحدث معالج من كوالكوم، من PUBG ل Delta، كل شيء حياكل هذا المطبق وباعلى الاعدادات. هالحكي للامانة كنت خايف من توزيع الحرارة، بس لا، هنا مداركين الوضع ومسوين شغل رهيب. الكشفه مالته بالايام الجاية وراح افصل لكم تفصيل. حياكم الله.